السلام عليكم الغزالات ديالي، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو نشارك معكم فيديو جديد في مغازان. اول مره غادي نحطو في القناه ديالي، ما غاديش نقول لكم جديد حيت تقريبا هادي عام وشي حاجه باش راهو كاين عندنا في غون كيفي. مي سي لا بروميير فوا كنحط لكم فيديو في القناه بخصوص هاد المغازان هذا. وغادي نبداو حبيباتي بان صالون دو جاردان ا 300 اورو لونسومبل كامل البنات، ب 300 اورو اللي هي 3000 درهم مغربيه. هاد الفوتو هذا مسكين بقى بوحدو، داروا له برومو ا 120 اورو. وهنا غادي ندخلوا للمغازان باش نشوفوا شنو كيبروبوزيو علينا. وبالنسبه للبنات اللي غادي يقولوا لي فينا هو البرومو في هادشي، انا نقول لكم هذه هي لا نوفيل كوليكسيون ديالهم اللي حاطين بطبيعه الحال يوم فوا كتدخلي هي باش غتبداي. ولكن راه المغازان داير موان 60% على لو ديستوكاج اللي عنده، يعني السلعه القديمه ديالو اللي ما تباعتش له في تيل بيريود تيل بيريود راها دايره موان 60% اكطويلمون في المغازان.
بعد ما درت بكم دورة كاملة في المغازا، تعالوا دابا نشوفوا فقرة الديكور واشنو كيقترحوا علينا في البرومو اللي هما اصلا دايرينو ا موان 60%. كيبانوا ليا لي كادغ فوتو من لي بوتي كاينين 50 سنتيم، لي موين كاينين 1 اورو، ابري هادوك اللي كبار شويه كيكونوا دايرين 2 اورو. كيتبان ليا لوغلاج مورال 5 اورو سافا، فاز 5 اورو. يعني لي برومو ما دايرينهمش في ما كايناش شي حاجه، ما بانش لي شي حاجه امون 60%. كاينين دي برومو مي كينقصوا ليك باغ اكزومبل 80 اورو 90 اورو على لارتيكل، مي ما كينقصوش ليك 60% على لارتيكل. ما كايناش. درت كاع المغازات تقريبا كامل راني وريتو لكم تقريبا معايا كلشي، ما بانش ليا. هو بارابور كاليتي بري في لي زافي سور انترنيت كيقولوا بلي المغازون زوين. les délais de la livraison ne sont pas respectés. يعني مثلا ملي كتكوموندي شي حاجه وما عندهمش هما يا في ستوك، كيعطيك واحد لا دات واخا كتعطي انا كونط ولا كتخلصي بالنص مثلا وكتمشي وكترجعي عندهم في لا دات اللي قالوا لك ترجعي ليها، غالبا ما كتلقايش الحاجه اللي بغيتي. يعني بالنسبه لي انا الا غادي نعطي الراي ديالي في هذا المغازا هذا، بانت لك شي حاجه موجوده خديها اختي، بانت لك شي حاجه غادي ديري دوزي فيها كوموند وغادي تعطي فيها انا كونط وخاصك تسنايها، ما تكومونديش. حيتاش لي ديال لا ليفريزون ما كيحترموهمش. يعني مثلا ايماجين انا عندي صاحبتي جي اون كوبين ا موا، دوزات واحد لا كوموند ديال اون طابل بليونت بحال هادي اللي عندي انا تقريبا في سيجور. هي اختارت لا كولور اون بوا، يعني لا كولور اللي بحال ديال الخشب تقريبا. هذه 4 موا حنا كنتسناو لا طابل وما جاتش. مسكينه عيات درتها بسميتها، واحد شويه تاني رجعت ليا قالت لي عاودي انت ديريها ما ربنا انت غتصدق لك وعطيوها ليك اكسيتيرا، بتيت غتجيك انت انا ما غاش تجيني. المهم ما علينا، حنا دوزنا هاد لا كوموند هادي ولحد الساعه اليومين هذا كنتسناو. يعني راه كنقول لكم صافي 4 شهور وحنا كنتسناو لا طابل بليونت، سكي با نورمال دي تو. سكي في كو انا الراي ديالي هو هذا. بانت لك شي حاجه في المغازان كاينه في برومو، سير اختي خديها محدا كاينه اون ستوك. بغيتي تكوموندي شي حاجه وتعطي فيها واحد لافونس ولا انا كونط اون اتوندون باش تجيك، جو تو كونساي با دي تو. اوترومون il y a des articles زوينين سافا كي سون برومو. هذاك لو بلاطو اللي شفتو معايا تو تالور ا 5 اورو خديتو ليا. هاد لونسومبل هذا ديال لي كوفر في لا كولور دوري او الذهبي جاني زوين. هادوك لا ديكوراسيون جونغ ديكو بوم عجبوني حتى هما جاوني زوينين، سي با شير دو تو. هاد لي بول تا هما جاوني سافا سي ريزونابل لو بري. لي بري ديال الجبانيات سي ريزونابل دو 1,50 € jusqu'à 4 €. Miroir 44 €. Ça va, il est stylé je trouve. زوين. بالنسبه لي كولور البنات اللي كاينين حاليا في السوق، يعني فين ما مشيتي في اي مغازا كاين لو غري فونسي، غري كلير، نوار مات، بلون، لا كولور شين او لا كولور دو بوا. يعني الاسود، الابيض، الرمادي الفاتح، الرمادي الغامق، زائد اللون الخشبي. هادو اللي كاينين حاليا. واختكم ما غاديش تخرج بيديها خاويين. انا هذا هو الاشا ديالي ديال اليوم، اولا هذا هو الارتيكل اللي خديت من عندهم اللي كان قبيلتي ب5 €. كنتمنى ان شاء الله يكون هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تسمعوا مني وما تكومونديوش شي حاجه ما لقيتوهاش في ستوك في هاد المغازا. تهلاو ليا في ريوسكم، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد في اقرب وقت ممكن. السلام عليكم.